قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الشاب الوسيم ده اللي بيكون واصل الحفلة والكل بيركز عليه وبيعجب بيه بشكل كبير، واللي بنعرفه ان اسمه بايك ساون، وده يبقى شخصية مهمة جدا في كوريا والمتحدث الرسمي باسم الرئاسة، والكل شايف انه وسيم جدا. بس هنا بتيجي البنت دي واللي اسمها ون غيجو، ودي تبقى مراته، بس هي بكماء مش بتتكلم، وبيحاول يطمنها علشان الكل بيبص لهم ومركز معاهم وشايفين في انهم لايقين على بعض جدا، وانهم اكيد عايزين يعرفوا هويتها، بس لازم محدش يعرف بيهم وبعلاقتهم دي علشان اثارة الجدل اللي هتحصل، وبيمشي معاها على طول. فبنرجع قبلها بيوم مع نشرة الأخبار دي اللي بتقدمها ناي وري، واللي بنعرفه في إن هون غيجو بتشتغل مترجمة بالإشارة للأشخاص اللي زيها كده، بس على حظها بيكون البث بتاعها معلق، فبتخلص وتروح تتكلم معاها عن الإشارة اللي معناها الجبل وبتشجعها، بس هي بتكون مش طايقة المخرج يون، وبتشير ليه بحاجات غريبة كده ملناش دعوة بيها، وبيعملوا اعتذار اللي حصل وبيجولهم أخبار عن الاختطاف اللي حاصل. فبنيجي لاستعداد مكتب الرئاسة اللي هيطلع في أخبار برضه، ويارا بتفرح إنها تشوف بايك ساون من تاني، وبيقرروا انهم يمشوا جو، ومن الواضح انهم مش طايقينها خالص. فبيعدي الوقت وبتروح تشوفه علشان ساون عنده كاريزما كبيرة عن اي شخص، والكل متابعه وشايفين انه كويس جدا، وخصوصا يوري اللي معجبة بيه جدا، ومش عاطين اي اعتبار لجو خالص، بس بيكون بيتكلم عن الرهاين اللي مخطوفة واللي هيحصل قتل فيهم، وبيخلي كل مستغرب علشان المفاوضات خلصت مع الخطافين ومش هيدفعوا اي حاجة وهينقذوا المواطنين اللي مخطوفين دول، وهيجو بتيجي تمشي وهي مش طايقاه خالص، فبيفضل يتكلم وبيتعهد للكل ان كل حاجة تكون تمام وهيتبسطوا، وبيخلص وكان غمساعده بيشجعه على طول، وبيقرر يسكتوا الإعلام من الحكومة، وده بيخلي الكل مستغرب، وخصوصا هيوك جين سانغ اللي بيكون رافض علشان المحطات الأجنبية بتنقل الحادث ده، فمش من مصلحتهم إنهم يسكتوا علشان ده يخلي الشعب بيصدق أي حاجة. وبرغم كده سون بيكون لسه مصر على انهم ملتزمين بقوانين، فبيعرفوا ان يعرفوا اي حاجة وبلاش يخبي علشان الوضع مش كويس خالص حاليا، وشايف انه خايف، وده حل الكل اللي موجود، وعايز الكل بيتعاون سوا عشان الضحية تكون كويسة. فبيروح يمشي مع كانغ وبارك وعاوزهم يتابعوا كل الاعلام واللي بيكتبوه، وبيروح بيلاقي كل الوكالات الصحفية بيرنوا عليه وبيرفضهم، بس يورا بتبعت له وبتقرر انها تدعمه. فبنروح مع أنغي جوية مع سيم اللي عايزاه تقعد من العمل علشان تدعم ساون، خصوصا الانتخابات الشهر الجاي، وانها ما كانش لازم تشتغل من البداية اصلا، وامها كيم بتكون معاها برضه، وانها كان لازم ما تظهرش لاي حد كده خصوصا باللي هي فيه وبتحرجها، بس كيم بتدافع عنها على طول، وسيم عايزة انها تفضل ساكتة وبتمشي، وكيم بتكون متضايقة وبتجيب اللوم على هيجو علشان كان المفروض تبين براءتها بعد ما سرقت راجل من حبيبته، وانها تكون شخصية مهمة بعدين. فبتروح تمشي وهي حزينة، وبتكون بتتعامل بلغة الإشارة في الجو الممطر ده، وبتروح تمشي وبتسمع الأخبار اللي بتعلق معاها، وهي بتكون ماشية في الطريق الخطأ وبتحاول تمشي، بس العربية بيحصل فيها خلل ومش بيكون فيها فرامل خالص، وبيكون في شخص متابعها وهو اللي مخطط يحصل فيها كده، وبتلاقي في إنها ماشية بسرعة كبيرة ومش عارفة تقف، وبتكون هتعمل حادث بس مرة واحدة بتقف، وبتصدم من اللي حصل ده، وبتلاقي في ان العربية بتتصرف لوحدها ومش عارفة تخرج خالص، وبتفتكر في ان العربيات ممكن تتهكر حاليا، وهي اللي قالت ده بنفسها، وبتكون خايفة جدا وبتحاول انها تطلع لغاية ما بيجي عربية قدامها وبتتصدم. فبنروح لساون اللي بارك وجانغ بيكلموه عن اللي بيحصل، وبيلاقوا انه متضايق جدا، بس عايزين انهم يبعتوه بما انه فاوض كويس عشان يتفاوض معاهم عن الرهاين، بس بيلاقي ان في تقرير انتشر وهم ما كانوش ملاحظين ده، وان يوكو الصحفي هو اللي نشره ومش عارفين يتصرفوا ازاي، فبيفضل يتجرن الصحفيين عليه جدا، وفونا بيكون هيفصل والعربيه مش بتخبط هيجو لحسن الحظ، بس بتلاقي في شخص متابعها ومركز فيها، وبيكون هو اللي متحكم في العربيه بتاعتها، وبيروح ليها وهي مرعوبه منه اصلا، بس الباب بيتفتح وده على وصوله وبيدخل لها على طول، فبيجي فون ليه من رقم مجهول، وده هو مع بارك بس بيرد عليه، والشخص ده بيكلمه بصوته غريب ده وبيعرفه ان يقتل زوجته، وبيصدم ساون بشكل كبير، وبيشك في ان الصوت ده مش غريب عليه خالص، وبيرن على امه وبيعرف امتى شافتها وامتى سابتها، وبيقرر يرن على كيم حماته اللي بتكون مبسوطه في حياتها وبتشكر فيه، وبتعرفه في انها تكون معاها دايما،
وهو بيطمن عليها، بس بيقرر يروح يتبع الرقم اللي كلمه عشان هو نصاب، وبيخلي بارك يروح يشوفه، بس بيرجع بيلاقي إن بيرن عليه تاني وبيعرفه انه قال ان زوجته تتقتل. كلام ما عملش كده وهو مش فاضي ليه، وبيجي يقفل بيحذره علشان في سكينة على رقبتها حاليا، ومن الواضح انه شخص مختل، وبيأكد من سوون ان يقتلها، وبيكون الشخص ده عاوز فدية منها اصلا، وبيسمعها كل حاجة هو بيقول في ان يعمل فيها اللي عايزه، وهو مش هيدفع فدية خالص، وبتكون سايقة مصدومة، وبيروح بيحاول قتلها وهي بتعمل ده وبتسوق، وبيحاول يخنقها بالفعل، وبيكون بيعذب فيها، وبيعرفها في ان ده مش كلامه خلاص، وان زوجها ازاي مش يصدقها اصلا ولا يكون عنده زوجة تانية، وهي بتبكي جدا علشان هي وقعت في ايد شخص مختل زي اللي معاها ده، وعاوزة تعرفه في ان عنده زوجة تانية ولا لا، ولو في ساعتها هي هتعيش. وبيقرر يرن عليه تاني، وده وهي ماشية في العربية، وبيكون لسه بيتجاهل مكالماته، وبيتعصب وبيجرحها بالسكينة كمان، وبيعرفها في ان الفون ده خاص بالاتصال بساون عشان هو بيعدل الصوت ومحدش يعرف يجيبه، وفجأة كان غير بيفتح عليه وبيدوله من تاني، ومش بينفع معاه اي تهديد، وعاوزه يقتلها ويرن على لما يخلص، وده بيخلي اونج جو تتصدم، والشخص اللي خطفها ده بيتضايق جدا ومش مصدق في ان بتجاهله، في حين انها بتكون مصدومه كتير وبتبكي. فانا هو بيمشي عشان يروح لبيك، وبيفضل يرن عليه مش بيرد خالص، وده وهي جو ناويه في انها تحاول تموت وتتخلص من الشخص ده وبتخبطه، وبتنجح في انه يغمى عليه بالفعل، وقضيه الخطف بتتحل على طول، والرهائن بترجع من تاني، وخطه ساوون والمفاوضات بتنجح بالفعل، والكل بيحب ده، فبيكون ماشي وبيشوف رنات الرقم ده عليه كتير، بس ناهيوك بيروح له وهو لسه مش طايقه علشان بيقول اخبار غلط وعاوزه في انه يروح يشرب معاه، بس بيرفض ويمشي على طول وبيسيبه، وفجأة بيرجع له على طول وبيكون عاوز منه طلب، فبيروح يركب معاه بيسوق بسرعة، وبيخلي يوك خايف منه جدا وهو سايق، وبيعرفه في ان يتعقب الرقم ده علشان هو نصاب بس مش مطمن خالص، وبيفضل سايق بسرعة كبيرة علشان شون شايف ان ده يحصل جريمة من وراه علشان مفيش نصاب بيعرف يوصل ليه، وبيديله الرقم وبينزله وبيفرح علشان كان خايف بشكل كبير لا يموت كده. فبنروح للبيت الخاص بجو سوون واللي بتكون هي هناك، وبتاخد دش كده في الجو ده، وده بعد ما رجعت واتصدمت في ان زوجها كان بيتخلى عنها عادي، والجروح اللي حصلت لها بعد الخطف اللي حصل، وبتحاول تعالج نفسها شوية وهي حزينة، في حين ان ساون بيوصل هنا البيت وده وسط مية بتكون بتجهز الطعام، وبيروح بيلاقيها بالفعل وبيرتاح في انها موجودة مش مخطوفة زي ما جاله فون، وانها لسه حية عشان جاله فون من شخص قال انه يقتلها، والاهم انها سليمة حاليا وبتتضايق علشان هي بتاكل رغم انها المفروض اتعشت مع امها، وبيجوله فون في ان الفون ده مش هيعرفوا يتعقبوه من كل الجهات عشان ده رقم افتراضي، وجيسون غوو مش بيعرف يوصل ليه ولازم يتصل عليه، وكان متأكد في انه راجل ومتأثر بحاجة، وبيدخل وهي بتروح تاكل لوحدها كده، واللي بنعرفه في انهم مش بيجتمعوا خالص، وجوازهم عشان هما لايقين على بعض بس مش اكتر، في حين ان سوون بيكون خايف وعاوز يحط حراسة على جو، وبيلاقي في انهم محتاجين شخص للغة الاشارة، وبيروح يعرفها في انها تروح معاه في السفارة بكرة علشان زوجة السفير زيها كده فيفهموا بعض، فبيعدي الوقت وماكن بترن عليها وبتكون مستغربة في انها مش بترد، خصوصا ان سوون كان بيدور عليها، وبترن عليها وبتعرفها في ان لسه في شهر على الحملة الانتخابية ولازم تهتم بنفسها وتروح عند الدكاترة وتستعد للي هتعمله، فبتتخيل نفسها وقت ما كانت في فستان الزفاف وكانت مبسوطة، بس هو جه وشافها لأول مرة، وده كله حصل قبل 3 سنين وعاوزة تغيره علشان هي مجرد بديلة ويكون الزفاف في السر ومش لازم تتظاهر بده، وبتروح تعمل ده بالفعل، وبيكون شاب قاسي جدا وبيروح يعرفها قواعد الجواز بتاعهم، وهي انها ما تظهرش ولا تتطلق في فترة الانتخابات، ولو عملت كده هتدفع 2 مليار وين، وبتمضي بالفعل وهي مش عايزة ده، وبيلاقي في انها عنيدة جدا وبيلبسها خاتم الجواز المزيف، وهي حاليا يعتبر رهينة عنده، وبتروح تبحث مش بتلاقي في ان في حد عارفها اصلا، والكل كان بيدور عليها وعشان كده بتفكر في حاجة، فبنروح لمكتب الرئيس مع انجي هي وهي ماشية بدري، بس بتلاقي في شخص بيزعق، وبتروح تشوف بتلاقي في ان هيجو بتتفرج على فيلم وبتترجم كل حاجة، وبتكون بتشوف تمرين حماسي وبتستغرب منها علشان يخفف جدا من تمرينها ده، وبترفض انها تتمرن على حاجة لساون، وبتحاول تقنعها بده بس هي بترفض على طول، فبنروح ليوم مقابلة مع وصول ساون وكمان هيجو بيمشوا سوا، والكل بيبص ليهم وبيستغرب جدا، والحفلة بتبدأ هنا بالفعل، وبيروح يرحب بالرئيس اللي عامل الحفلة وكمان بزوجته اللي جو بترجم لها كل حاجة، وبيكونوا مفكرين في انها زوجته بس بينكروا علشان هي مترجمته،
وبيشكره على انه جاب مترجمة مخصوص، وان زوجته من ذوي الهمم برضه ومش بتحضر معاه عشان يعتبر نقطة ضعفه، وبتصدم بشكل كبير وانها تعتبر ضعفه ليه علشان في تهديدات كتيرة بتحصل ومش بيعرفها لحد بدل ما يتأذوا هما الاتنين. وبيتفهم ده، وفجأة بيجي رسالة انه يكلم الشخص ده ويتابعه على طول. فبيعدي الوقت وبتروح تشرب جدا بس بيمنعها سواء من الشرب او من انها تمشي، وعشان كده بتقرر تمسكه علشان مش معنى انها مش بتتكلم يبقى مش عندها مشاعر وانها مش نقطة ضعف، وان اتصرف امبارح بعكس كلامه وبتشتمه وانها مش الزوجة اللي وصفها، وبتمشي وبتخليه مستغرب. فبتكون ماشية وهي تعبانة كده وبتروح الحمام تفوق بس بتكون لسه تعبانة، في حين ان ساون بيكون بيشرب وبيقول له فم الرقم ده وبيكلمه، وبيكون لسه ساكت وبيقول له ان زوجته في امان وانه فشل في مهمته وعاوزه يتكلم ويقول له ازاي يأذيها كده، بس بيعرفه في ان في حاجات في الحفلة وبيتصدم علشان هو قريب منه قوي كده، وبيروح يعرفه اللي حصل بالفعل وبيتصدم في انه قريب منه وعاوز يعرف هو مين وازاي دخل الحفلة. فبيعرفه في انه ازاي يأذي زوجته وبيخلي سون مصدوم جدا وبيشوفه وبيروح يجري عشان يلحقه، وبيفضل يجري وراه وقت طويل لغايه ما بيوصل الحمام وبيكسر الحمام على الشخص ده اللي مش بيكون هو اصلا، وبيروح يهدده في انه مش يقدر يعمل اي حاجه فيه، وانه يفضح زوجته للعالم وانها مش زوجته الحقيقيه اصلا، وانه كان هيتجوز حبيبته اينا هونغ بنت مالك وكالة الصحافة بس هربت قبل الزفاف بيوم. وبرغم كده ازاي اتجوز من اختها وانه عمل كده عشان يتقرب العيلتين، وناوي يفضحه وبيعصب فيه جدا وبيخلي سون مش عارف ويعرف ده ازاي، وبيقرر يديله اللي عايزه ويطلب اي حاجه. فبيعرفه كل حاجه بالفعل وانه يتخلص من هيجو علشان هي ملهاش قيمه عنده، والمفاجاه في ان هيجو هي اللي بتستخدم نفس فون الشخص ده وبتفتكر وقت ما كان متخلى عنها عادي كده ويقتلها ويتصل بيه، وقتها هي كرهته جدا ووقفت واتكلمت، ودي حاجه صدمت الخاطف اصلا، وبتقرر تتصل بيه وبتمشي وعايزاه يرد وبتعمل حادث وبتنزل من العربيه وهي بتبكي جدا وبتلاقي في ان اللي معاها مغمى عليه، فبتقرر تاخد منه الفون اللي بيغير الصوت وهي بتكون بتهدده بفتح كل حاجه، وبتكون اتكلمت على ايده بالفعل وبتديله مهلة لبكرة لما يدفع مليارين وين، بس بيعرفها في انه مش هيعمل كده علشان في ناس هيوصلوا ليه ومش هيقبل ويتخلى عن هيجو، وبتعرفه في انها كانت هتموت ومش همه، بتستفزه وبتخاف للوقت يعدي عليها وهي بتقول له كل حاجة وبتخليه يتضايق وينسى امر ان حد يوصل ليه علشان هو اللي يعرفه بنفسه، والوقت بيخلص وبيكون متضايق على اخره وبتخاف من اي حاجة حصلت اصلا، والجزء بيخلص علينا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.